الله تعالى وبركاته. بعدما رأينا في الدرسين السابقين كيف أن العولمة ساهمت في تعميق تقسيم المجال العالمي إلى 3 أقطاب رئيسية، أهمها دول الشمال ودول الجنوب. في هذا الدرس سنرى ما هي مظاهر التفاوت بين كل من دول الشمال ودول الجنوب، وكذلك مظاهر التعاون بين الجهتين، وأيضا حصيلة هذا التعاون ومعيقاته. سنأخذ مثالا عن ذلك دول البحر الأبيض المتوسط، لأنها تختزل العلاقة بين دول الشمال ودول الجنوب. دعونا نتعرف على مميزات هذا المجال المتوسط. من الناحية الجغرافية، دول الشمال تضم دول أوروبا الجنوبية، ومنها بعض دول أوروبا الغربية كإسبانيا وفرنسا. دول الجنوب تضم دول شمال إفريقيا وبعض دول غرب آسيا، ونذكر هنا العراق، فلسطين، سوريا، لبنان وتركيا. من الناحية الطبيعية، يغلب الطابع الجبلي على دول المتوسط، وكذلك نجد سواحل ضيقة وبعض الأنهار الضعيفة إلى متوسطة الجريان، وهي على العموم قليلة، إلى جانب مناخ متوسط يعرف تقلبات حسب الفصول وكذلك السنوات. من الناحية البشرية، يغلب طابع الشيخوخة على دول الشمال، وطابع التشبيب على دول الجنوب، بساكنة إجمالية تقدر بأكثر من 500 مليون نسمة. نرصد مجموعة من التفاوتات بين دول الشمال ودول الجنوب. على المستوى الاقتصادي، نجد بأن دول الشمال متقدمة فلاحيا، حيث نجد فلاحة عصرية، تقنيات وتكنولوجيا متطورة على مستوى السقي والزراعة وتربية الماشية. في الصناعة نجد استخدام للرساميل الكبرى وسيطرة الشركات المتوسطة والكبيرة، وكذلك التوجه نحو التكنولوجيات والصناعات الدقيقة مع جودة الإنتاج وضخامته. الناحية التجارية، نجد بأن دول الشمال في الغالب تحقق فائضا في الميزان التجاري. بالنسبة لدول الجنوب، فلاحيا هذه الدول تعتمد بالأساس على الفلاحة المعيشية، وتعتمد فيها على تقنيات في الغالب تقليدية وبسيطة. الصناعة ما زالت ضعيفة وتفتقر لضخامة وجودة الإنتاج. تسجل تجاريا في الغالب السنوات عجزا ملحوظا، كما أن السياحة في دول الشمال أكثر رواجا من السياحة في دول الجنوب رغم الإمكانيات والمؤهلات المشتركة. على المستوى الاجتماعي، سنأخذ مثال عن ذلك مؤشر التنمية البشرية، يسجل بدول الشمال أكثر من 0.8 نقطة، دول الجنوب ما بين 0.5 إلى 0.7 نقطة حسب الدول. فعلى المستوى الصحي، نسجل طبيب لكل
ألف نسمة أو أقل في دول الشمال، بينما نجد طبيب لكل 20,000 نسمة في دول الجنوب. المستوى الثقافي، نسبة مدروس أكثر من 90% في دول الشمال، أقل من 60% في دول الجنوب. الدخل الفردي أكثر من 20,000 دولار في السنة في دول الشمال، أقل من 2000 دولار للفرد في السنة بدول الجنوب. يشمل التعاون بين دول الشمال وجنوب المتوسط عدة مجالات. في المجال الاقتصادي، تعمل هذه الدول على إنشاء مناطق حرة لإلغاء الرسوم الجمركية على السلع المتبادلة، كما تعمل على الرفع من قيمة الاستثمارات فيما بينها وتنشيط السياحة المتوسطية، وكذلك العمل على تبادل الخبرات في القطاعات الاقتصادية المختلفة. في المجال الاجتماعي والثقافي، تنظم الدول المتوسطية مجموعة من اللقاءات والندوات والملتقيات، وكذلك تنظم المهرجانات التي تبرز ثقافة الشعوب المتوسطية وغناها الحضاري. في المجال السياسي والأمني، تعمل هذه الدول على محاربة الهجرة السرية والتجارة غير الشرعية، وأيضا الحد ومحاربة الجماعات الإرهابية المتطرفة، إلى جانب تبادل الخبرات في المجال الأمني وتبادل المعلومات الاستخباراتية. ولهذا قامت هذه الدول بإنشاء مجموعات للعمل والتعاون، كمجموعة 5+5 التي تضم 5 دول مغاربية إلى جانب 5 دول أوروبية، وكذلك الشراكة الأورو متوسطية في المجال الاقتصادي الخصوص، وأيضا الاتحاد من أجل المتوسط. حصيلة هذا التعاون، الحصيلة في الحقيقة لا ترقى إلى مستوى التطلعات، وهي على العموم ضعيفة، ويكفي أن نذكر بأن حجم التبادل التجاري لا يتعدى 15%، وهذا راجع لعدة معيقات، أهمها نشاط الحركات المتطرفة، الهجرة السرية، تقلص المساعدات لدول الجنوب بسبب انضمام دول أوروبا الشرقية ضعيفة التنمية للاتحاد الأوروبي، وكذلك عدم قدرة الأنظمة العربية في الضفة الجنوبية على مواكبة تقدم ووتيرة التنمية بدول الشمال، إضافة إلى إغلاق الحدود في وجه الجنوبيين الراغبين في الهجرة نحو الشمال. ليفتح هذا الباب مجالا واسعا لتعميق نقاش متوسطي في إطار تعاون جنوب شمال، وفتح الآفاق نحو حوار جنوب جنوب. دمتم في رعاية الله، ودامت لكم مسارات الدراسة.